وصلنا حتى الآن لليوم السادس من النسخة الحالية في الدورة، وتحتل تركيا صدارة الترتيب بحصولها على 68 ميدالية، منها 32 ذهبية، وتليها إيطاليا ب 78 ميدالية، منها 23 ذهبية. الجزائر تأتي في المركز الثالث ب 37 ميدالية، منها 15 ذهبية، وتليها صربيا ب21 ميدالية، منها 10 ذهبيات. ثم تأتي إسبانيا في المركز الخامس ب36 ميدالية، منها 9 ذهبيات. على رأس الترتيب العربي للدول المشاركة في ألعاب البحر الأبيض المتوسط تظهر الجزائر المضيفة وصاحبة المركز الثالث في الترتيب العام، حيث حصلت على 15 ميدالية ذهبية. تأتي مصر في المركز الثاني في الترتيب العربي لألعاب البحر المتوسط 2022، وفي المركز السابع في الترتيب العام بحصولها على 32 ميدالية، منها 7 ذهبيات. وخلفها تونس، ثم المغرب، ثم سوريا، وأخيرا ليبيا في الترتيب العربي. ترتيب ألعاب البحر الأبيض المتوسط 2022. وفي الأخير، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.